Salam alaikum wa rahmatullah. Salut tout le monde, j'espère que vous êtes tous en bonne forme. تكونوا كاملين على ما يرام. مرحبا بكم في هاد la nouvelle vidéo اللي غنشوفوا فيها un nouveau temps verbal اللي كنستعملوه في أغلب الأحيان. هاد التون هذا هو le conditionnel présent. غنشوفوا في هاد la vidéo l'utilisation أو les utilisations les valeurs ديالو الاستعمالات والقيم ديالو يعني امتى نقدر نستعملو او لا الا استعملو شي حد او لا لقيتو في شي بلاصه مكتوب تستعمل في شي بلاصه اشنو كيعبر عليه هاد لو كونديسيون بريزون نشوفو كيفاش نقدروا نفورميو يعني كيفاش نقدروا نكونوا او لا نكونجيغو واحد لو فيرب في هاد لو طون هذا نشوفو امثله على كل حاجه قلناها باش توضح الفكره مزيان مورا غادي نشوفو ان ترافاي براتيك يعني واحد عمل تطبيقي ولا واحد التمرين اللي غادي خلينا نتدربوا اكثر على هاد الحويجات اللي غادي نقولوا نبداو على بركه الله نشوفوا اشنا هو هاد لو كونديسيونيل بريزون qu'est-ce que le conditionnel présent le conditionnel présent est un temps simple qui exprime alors غادي نشوف tout d'abord qu'est-ce que ça veut dire le temps simple شفناها بزاف د المرات فما بزاف ديال لي طون غادي نعاود نذكروا بها لو طون سامبل واحد الزمن اللي كنصرفوا فيه الفعل تيبقى الفعل على شكل كلمه وحده زمن بسيط في حين المقابل ديالو اللي هو لو طون كومبوزي هو واحد الزمن مركب يعني الفعل ملي غنكونجوغي فيه غيولي الفعل على شكل كلمتين مفارقين مزيان الوغ هاد لو طون هذا اللي هو طون سامبل نحتاجو فيه راديكال بلس تيرمينيزون واحد لو طون اللي كاين في لو كونديسيونيل شنو هو لو كونديسيونيل هو واحد لو مود كيف ديجا شفنا هادوك لي طون فيربو اللي شفنا من قبل بحال لو بريزون لامبارفي لو فيتور سامبل لو باسي سامبل لو باسي كومبوزي كاع هاد لي طون اللي شفنا من قبل هما دي طون اللي كاينين في الانديكاتيف غنخلي لكم لي ليان ديالهم كاملين باش تقدروا تشوفوهم هما دي طون اللي كاينين في الانديكاتيف الوغ تنقولوا لو بريزون دو لانديكاتيف ولا لو باسي كومبوزي دو لانديكاتيف ايتترا في حين هذا اللي بنشوفو دابا هو لو بريزون دو كونديسيونيل او نسميو لو كونديسيونيل بريزون هذا لو طون هذا كيجي باش يعبر يعني الا تستعمل في شي بلاصه راه غادي يعبر على وحده من هاد الحويجات اللي بغينا نشوفوا او لا الا بغيت انا نعبر على شي حويجات من هادو اللي غنشوفوا نقدر نستعمل لو كونديسيونيل بريزون الحاجه الاولى هي لو سوي الامنيه ولا التمنيه ولا شي حاجه بحال هكا ملي غنقول مثلا elle aimerait visiter la Turquie هي كتمنى تزور تركيا هنا هذاك لو فيرب aimer اللي تكونجوغا في لو كونديسيونيل بريزون هنا on arrive à comprendre qu'il s'agit d'un souhait كنقدروا نفهموا بلي هذا راه غير امنيه هي ما زارتش تركيا وما كايناش دابا في تركيا لكن كتمنى انها تزورها الوغ هنا il s'agit d'un souhait غنشوفوا الحاجه الثانيه اللي يقدر يعبر على هذا لو كونديسيون بريزون ملي كيتستعمل il y a une action incertaine parfois كتكون شي فكره او لا شي حركه ولا شي حدث اللي انا ما متاكدش منه واش بيوقع ولا لا يعني بحال كنقول يقدر يوقع هنا كنستعملوا لو كونديسيونيل بريزون بحال اش الا قلنا مثلا il pleuvrait c'est le verbe pleuvoir اللي هو كتصب الشتاء يقدر تصب الشتاء دونك ملي كنقول شي واحد il pleuvrait ça veut dire que je ne suis pas sûr انا ما متاكدش من هاد لاكسيون هادي مي peut-être يقدر تصب الشتاء الوغ il pleuvrait ماشي بحال قلت لي il pleuvra الوغ سي لو فيتور يعني غتصب الشتاء مي هنا كنقول يقدر تصب الشتاء يعني الا ما صباتش الشتاء ما تقول لي حتى حاجه اوكي باسكو هذه ساجي دون اكسيون انسيرتين واحد لاكسيون اللي ماشي سور اوكي ندوزو دابا une autre chose qu'on peut exprimer avec le conditionnel présent une demande polie واحد الطلب اللي نقدروا نطلبوا واحد الحاجه اللي نقدروا نطلبوا بلباقه مزيان يعني avec politesse غنشوفوا مثال ملي مثلا انت كتكون في لا كلاس ديالك ولا في لاصال القاعه ديالك بغيتي تخرج وكتبغي تستاذن باش تقول للاستاذ ديالك بغيتي تخرج ما غاديش تقول له جو فو سورتير ولا جو فو كيتي لا صال باسكو الا قلتي له بحال هكا انت ما كتطلبوش كتعبر له على الاراده ديالك وصافي لكن الا قلتي له باغ اكزومبل مسيو جو فودري كيتي لا صال راه سي توجور لو ميم فيرب فولوار لكن هنا كونجيغيتيه في لو كونديسيونيل بريزون اي الوغ هنا عبرتي على واحد لا دوموند بحال كنت تقول له كنطلبك استاذ خليني نخرج نتمنى هاد الامور اللي قلنا تكون مفهومه غنجي دابا نشوفوا كيفاش نقدر نكونجوغو واحد لو فيرب في لو كونديسيونيل بريزون
باش نكونجوغي الفيرب في le conditionnel présent il ne suffit d'ajouter les terminaisons suivantes. غادي نشوفوا des terminaisons. هنا قلنا حرف ولا مجموعه من الحروف اللي كنزيدوا في لا فان ديال لو فيرب وهما نيت لي terminaisons اللي ديجا شفنا في l'imparfait. الا كنتو عقلتوا عليهم ما عقلتوش عليهم غتشوفوا لا فيديو نخليكم اللين ديالها تحت. l'imparfait واحد من بين لي طون اللي كيتستعملوا بزاف واللي سهل. الوغ غنستعملوا لي terminaisons ديالو نيت هنا هما لي ميم. كنزيدو هاد لي terminaisons لاش هذاك لو فيرب اللي ان انفينيتيف اللي هو لو راديكال اللي كنستعملو عاوتاني نيت في لو فيتور. يعني هنا لو كونديسيونيل بريزون غيفكرنا في جوج ديال لي طون. l'imparfait هو الاول بلي تيرمينيزون غنقولوا هاد لي تيرمينيزون كيتشابهوا راه ديال l'imparfait. وي سي فري غنشوفوا سي كو لو راديكال ديال لو فيتور اولا هو نيت بارفوا لو فيرب اللي كيبقى في الاصل ديالو في الانفينيتيف. غنشوفوا بيان سور دي زيكزامبل باش توضح الفكره. وهادشي كله هو على حساب لا بيرسون اللي عندها على حساب لو برونون بيرسونيل. غادي نزيدو ا اي اس مع جو ا اي اس مع تو ا اي تي مع il اولا ال اولا اون اي او ان اس مع نو اي او زد مع فو ا اي او ان تي مع il اولا ال. يعني لي ميم تيرمينيزون ديال l'imparfait ولكن شنو بيدير الفرق هنايا هو هذاك لو راديكال اللي غادي يكون عندنا. غنشوفوا هنايا واش كونديسيونيل بريزون ولا امبارفait. ناخذ par exemple le verbe sauter قفز. c'est un verbe du premier groupe qui se termine avec er. انا غادي ناخذ le radical saute à la fin. le radical saute هذا هو le radical. او نقدر ناخذ le verbe كله هو à l'infinitif هو le radical ديال le futur. نتمنى تكونوا متبعين معايا مزيان. غنزيدوا لهم لا ميم تيرمينيزون بحال ا اي تي. هذا غير مثال ديال il لا تيرمينيزون اللي عندنا في il. هادشي يقدر يعطينا سوا صوتي خدينا لو راديكال خدينا هاد لو راديكال هذا زدنا له ا اي تي عطينا صوتي اولا غادي ناخذ هاد لو راديكال هذا غادي نزيدو عليه ا اي تي وغادي يعطينا صوتري. سي بون. الو اشنو كيعني هادشي هذا؟ راه لا تيرمينيزون كتشوفوا فيها هنايا سي توجور لا ميم هي اللي زدنا لكن سي لو راديكال كي شانج. الوغ سا دونغرا دو ريزولتا ديفيرون. الوغ الا خدينا هاد لو راديكال زدنا له هاد لا تيرمينيزون سا نو دونغرا l'imparfait كتعرفوه مزيان. الا خدينا لو راديكال ديال لو فيتور اولا لو فيرب في الانفينيتيف وزدنا له لا ميم تيرمينيزون غادي يعطينا هادشي لو كونديسيونيل بريزون. هذا هو الفرق بيناتهم. الوغ دائما ملي نشوفوا واحد لو فيرب كيسالي بلا تيرمينيزون ما تشوفوش فقط في لا تيرمينيزون وتقولوا سي l'imparfait. لا راه يقدر يكون لو كونديسيونيل بريزون. شنو غيشكل الفرق؟ شوفوا واش كتسمعوا فيه هذيك غ بحال لو فيتور. غنجيو دابا لو بروميير اكزومبل ناخذوا لو فيرب سورتير. عندنا لو فيرب سورتير عندنا لي تيرمينيزون. شنو غادي نديرو؟ بلوتو عندنا لي بيرسون غنزيدو لي تيرمينيزون على حساب كل بيرسون. الوغ جو بيان سور لا تيرمينيزون اي اس tu اي اس et ainsi de suite. ملي غنزيدو لا تيرمينيزون اي اس مع sortir باش نكونجوغي مع جو ça nous donnera je sortirai مع tu sortirais il ou la elle ou la on sortirait nous sortirions vous sortiriez il ou la elle avec elle sortirait. les terminaisons هما ديال l'imparfait لكن le radical ديال le futur وهادشي كيعطينا le conditionnel présent كيف ديجا قلنا. غنشوفوا un autre verbe c'est le verbe changer. alors changer مع les personnes غنزيدو les terminaisons comme d'habitude. alors ça nous donnera je changerai tu changerais il ou la elle ou la on changerait nous changerions vous changeriez il ou la elle avec s changerait a i e n t à la fin. غنشوفوا عاوتاني دي رومارك. هاد لي رومارك هادو تقريبا بحال لي رومارك اللي ديجا شفنا لو فيتور. الوغ قلنا كاينين دي فيرب كو نو بو با كونجوغي افيك سيت فاسون لا. علاش؟ حيت كاينين دي كاز اكسيبسيونيل كاين دي فيرب دي ريغولير افعال اللي ما كيخضعوش للقاعده. غنشوفوا سي كو لي تيرمينيزون ريست توجور لي ميم ديجا قلنا المساله هادي مي لو راديكال شونجري. لو راديكال يقدر تشونجا تو سامبلومون باسكو قلنا كاين دي فيرب دي ريغولير غادي نشوفوا دي زيكزامبل. غنشوفوا سي كو لو سون رخص تسمع. الا قلت مثلا جو صوتي ا اي اس هذا ماشي لو كونديسيونيل مامور يكون كونديسيونيل حيت ما سمعتش غ. ولكن الا قلت جو صوتري ولا جو صوتري غ à la fin c'est le conditionnel présent مع ديك لا تيرمينيزون اي اس بيان سور. ندوزو دابا نشوفوا دي زيكزامبل على هاد لي زيكسيبسيون اللي قلنا هاد الاستثناءات اللي قلنا. عندنا لو فيرب فينير. لو راديكال ماشي هو فينير كيف شفنا مع لي زوتر فيرب سي فياندغ
alors غادي يعطينا la conjugaison de telle façon, de telle forme. Je viendrai, tu viendrais, il viendrait, nous viendrions, vous viendriez, il, elle viendrait. Je vois un autre exemple, le verbe envoyer, le verbe qui s'appelle ER, c'est un verbe du premier groupe, ولكن c'est un verbe irrégulier في هذه الحالة هذه parce que غادي تبدلوا le radical ديالو. Alors غادي ناخذوا les formes اللي يقدر ياخذ مع les personnes كاملين. J'enverrai, tu enverrais, il enverrait, nous enverrions, vous enverriez, il, elle, vous enverrez, inter à la fin. On a d'abord le travail pratique. On a des verbes les غادي conjuguer le conditionnel présent. نتمنى ديروا محاولة مع هاد les verbes هادو. Le conditionnel présent واحد le temps اللي هو بسيط. حاولوا تكونجوغيو هاد les verbes هادو وتخليو ليا la réponse ديالكم في les commentaires. وإذا كان عندكم des questions على هادشي اللي شفنا دابا تقدروا تخليو ليا les questions ديالكم. وما تنساوش تشوفوا les vidéos اللي شفنا اللي درنا ديجا على les autres temps verbaux. des vidéos اللي درنا غير بالدارجة وحتى باللغة العربية وبسطنا بهم كاع هادوك لي طون فيربو اللي هما مهم اللي كيتستعملوا بزاف. غادي نخليكم لي ليان ديالهم في لا بواط دو ديسكريبسيون صندوق الوصف.